اتكلمنا على مرحلة غسيل الشعر، بيجي بعدها بقى مرحلة توزيع المادة على الشعر. طبعا لما العميلة بتجيلك بتحددي الأول، بتشوفي نوع شعرها الأول، وبتحاولي تحددي المادة اللي مناسبة لحالة الشعر بتاعها. المفروض بيبقى عندك حاجات أحماضها مختلفة، يعني حاجة تكون أحماضها عالية إن هي تناسب الشعور الأفريقية، الشعور اللي هي المجعدة، التجعيدة الجامدة دي اللي بتعوز فرد أكتر من الشعور الإفريقي. الشعر الإفريقي على قد كده بيبقى برضو شعرية يعني ضعيفة، يعني بتيجي معاكي يعني حتى لو مادة أخف شوية. أنا بحب أستخدم البوتوكس للشعور المصبوغة، والشعور اللي حاسة إن هي محتاجة ترطيب عالي. بحب استخدم الفيلر، يعني الفيلر اللي الشعور اللي هي الخفيفة قوي، الشعور اللي هي الضعيفة قوي، الشعر اللي هو الناعم بس بيهيش، الشعر الناعم بس مقصف. خلاص انا شفت شعر العميلة وحددت ايه اللي هستخدمه لها. بنشف الشعر 100%، من 80% ل100%. 80% بفضل انشف الشعر 80% لو حاسة ان الشعر هيغلبني وانا بقسمه او وانا بوزع، ما نشفوش 100% وبعد كده اعذب نفسي اثناء الشغل. خلاص بقى، يعني تقسيمة الشعر دي بقى انت بتقسميها على حسب ما انت ايدك متعودة، او على حسب ما تريحي ايدك يعني. خلاص هنوزع بقى مادتنا. احنا اخترنا المادة اللي هنشتغل بيها. بمسك الازازة اللي هشتغل بيها، بترجيها كويس جدا عشان بس المادة ما تكونش متراكمة ولا حاجة. دي تكة من تكاتي اللي انا هوريها لكم دلوقتي، ان انا بشوف اي علبة ترميم عندي، او علبة حمام كريم، او علبة يعني علبة بوتوكس عندي مش مستخدمها، تكون قديمة مثلا او حاجة. يعني المهم تكون علبة برضو في الاخر شكلها كويس، ما احطش في اي علبة خلاص. الاول لما كنت بحط في طبق الصبغة، لما بيتبقى مني مادة، ممكن يتبقى مني شوية مادة، ما بعرفش ان انا ارجعهم تاني في الازازة، والمادة دي بقى اتهدرت معايا. لا، دي تكة انا بحبها. يعني اسمحوا لي ان اقول لكم ان هي دي اختراعي، ان انا بحب استخدم علبة تكون بغطا. انا دلوقتي حطيت المادة في العلبة، وطلع تقديري للمادة اللي انا مستخدماها اكتر من اللي انا هحتاجه. فانا خلاص خلصت جلستي، واتبقى معايا مادة، بقفل العلبة وافضل كده. يبقى انا كده احتفظت بالمادة اللي اتبقت، استخدمها في اي وقت بعد كده مفيش مشكلة. بحب استخدم الميزان ليه؟ يعني لما بكلم حد مثلا وبقول له بحب استخدم الميزان، تقول لي مثلا بحب اشتغل بالبركة. والله كلنا بنشتغل بالبركة طبعا، يعني بنقول يا رب رزقنا البركة في كل شيء. بس انا ببقى حابة اعرف العميلة دي اخدت مني قد ايه، عشان احسبها فلوس بعد كده. انا مثلا اخدت مني 100 جرام، سي مثلا الجرام ده ب3 جنيه، يبقى انا اشتغلت العميلة دي ب300 جنيه، الباقي اللي اتبقى ده من باقي الربح، ده ربحي انا، يعني باقي الفلوس اللي انا اخدتها ده ربحي. احط ال 300 دولت مع رأس المال اللي انا بحوشه، عشان لما احتاج اي خامات بقى من الخامات اللي انا بشتغل بيها، وقت ما احتاج، انا دلوقتي محتاجة لتر كذا، يبقى معايا تمنه. والباقي بقى انا حرة فيه. يعني دي احسن حاجة ليكي، بدل ما تلاقي نفسك الفلوس انا معايا 2000، انا معايا 3، انا معايا 5، الاقي نفسي انا ايه ده، معايا مبلغ كويس وبصرف فيه، وفي الاخر انا معيش فلوس خامات. زي ما قلنا بقى، احنا رجينا المادة كويس جدا عشان بس ما تبقاش في مادة متراكمة ولا حاجة. هحط مثلا، بسم الله، انا مقدرة العميلة دي مثلا 100. ان شاء الله اخلص ال100 بتوعي اللي انا قدرتهم هنا، وبعد كده ابقى لو احتجت تاني يعني ابقى ازود، لو ما احتجتش يبقى او فاض مثلا هقفل علبتي وهشيلها لاي جلسة تانية ان شاء الله هستخدم فيها نفس المادة، هبقى استخدمها.
احنا 14 ماشي. فبس فاطمه وغنيم بيسحبوا نفسهم عشان لما بيبقى في حاجات كده بيروحوا مع جروب بنات كده. طب كده بدأنا نقل ماشي. انا قلت لنفسي المهم سحبوا نفسهم وعملوا جروب وما قالوش لحد. مريم لقيت لي اصلا قاعد بالكلام ماشي. فاصلا في عندنا جروب كبير كلنا فيه. ايه ده؟ اوكي اتكلمي انا بقى معاك عشان هقعد اسبك في ودانك كل شويه. انا حاسه نفسي ان انا مش عارفه اتكلم مع انها سامعاني عادي. وانت اكيد سامعاني برضه. انا سامعه كويس جدا. انت شفتي الاعلان اللي كنت عاملاه مع مساجده؟ لا شفتوش؟ مع مساجده اه انا بحبها جدا بتحبني قوي. المهم جابت لي بقى ناس كتير، يعني الفيديو جاب لي ناس كتير قوي. واحده جات لي فبتقول لي في حاجه انت لبستيها لها، فقلت لها الودانات هلبسها لك. جت بتقول لي انا اول ما شفتك لبست في لها. حد بيحط ايوه صح حاجه زي كده هي كده خايفه على ودنا عشان الله. تعرف تعمل كويس. بليت او حاجه. ايوه ممكن نخليها مش مريحه يعني على الود. كتير قوي. هعمل ايه؟ فبقول لك يا فريده عملوا جروب بقى مش عملوا جروب. فاحنا بقى ايه عبد الله دخل على الجروب فيه بقى جروب كبير فيه كلنا ماشي ما عدا الياسمينتين ما كانوش معانا فيه وفاطمه ونيم. فاحنا الباقي اللي هو ملك وهدى وروجي ويارا والولاد وانا. فانا عبد الله دخل قال ايه يا جماعه مين فاضي ما دخلش جروب روجي عشان نبقى مع بعض. محدش رد عليه حتى الولاد. حلو ماشي محدش رد خالص عليه. بيحبوا قوي. قمت انا بقى مفيش يوم قمت كلمت عمر قلت له هو انت دخلت الجروب؟ قال لي لا. قلت له ماشي عادل انت ما دخلتش صح؟ اه انا ما دخلتش مستنيكي. اوكي ياسر وياسمين ما دخلوش حاجه. لا ياسمين المفروض مع اصحابها ماشي. فقمت انا عامله الجروب قلت لهم احنا نبقى مع بعض ومش عارفه ايه ماشي. لا ثانيه قبل ما اعمله سالتهم طب يا عمر بقول لك ايه هنبقى انا وانت وعادل وياسر وياسمين هشام هتسيب جروب البنات فتيجي معانا. احنا كده بقينا 5 حلو. فقال لي ماشي حلو قوي كده احنا كده يا دوبك ومش عارف ايه ماشي. عمر وعادل طبعا رحب بالفكره جدا مش عبد الله يا عبد الله فعلا. وياسر مش فاهمه معايا الصراحه. ف طيب صحياني بقى. اول حاجه اخترنا الخفاش وبعدين لان قلنا ان هو هنجيبه منين متحمر. هتجيبه منين فعلا. وبعدين لو جبنا كلام عليه هيبقى كلام اصل انجلش هيبقى صعب جدا كلام بقى مصطلحات كتير فقلنا لا. فغيرناه وقلنا نتكلم نسميهم ايه بقى فراشات الدفعه عشان هم عاملين فراشه. فاحنا بعتلنا قال كده هيتقال عليها بجد كلاب الدفعه فمش هينفع احنا لازم نغير الكلب بسرعه. اسد فبجد مش هينفع. لا يا لهوي لا والله معلوش يا عبد الله هم كلاب الدفعه بجد. ده بجد بقى ماشي. فقمت احنا غيرناه فانا حد يعرف محدش لسه عارف ولسه ما كنتش قلت للادمن ان احنا الكلب ماشي. فاهمني انا عمري ما خدها سكرين شوت ومنزلها عنده على اساس ان ده بيهزر. ده انت خلاص عرفتهم يعني هي هتثبت عليه ده ادمن اصلا وهو اصلا ادمن فاهمه عند كل الناس. بس فالمهم ايه فاحنا ايه قام عمر داخل قايل على الجروب بقى اللي فيه عبد الله قال لي بصي بقى انا هخش اقول لهم ان احنا بقينا احنا مع بعض عشان بس ايه عبد الله اصلا كان قال ومحدش رد عليه. محدش رد عليه فعلا ماشي. فقام دخل قال على الجروب يا جدعان انا بنتها عبد الله ولوشي وبنتها بجد محدش بقى غيره وانا عارفه وساكته. ف وياسين قالت لي اسكتي ما تقوليش عشان كده هيقول لك لما يجوا معانا احنا معانا لحد 10 فاحنا كده 8 ما يجوا ايه المشكله بقى ماشي. فالمهم ايه قام فضلنا ساكتين وبعدين قام عمر قال لي هخش اقول له خلاص مش عايز اخش اقول. فدخل قال لهم وقال بقى الباقي يعمل جروب فمحدش رد عليه عايز يسوي خلاص شاف المسج وخلاص. عبد الله بقى ايه طبعا اتضايق ان احنا كده بقينا مع بعض وهو كان قايل ومحدش رد عليه. فالنهارده لقيت ملك ومريم وهنا كانوا موجودين معايا. فقام عمر قال لهم لا مش عارفه هم يسالوهم بقى انتوا ايه بقى ما حدش فيكم رد ليه على الجروب هتبقوا انتوا مع بعض ومش عارف ايه. قالوا له لا احنا اصلا عملنا جروب وهيبقى كذا كذا كذا. قال لهم خلاص خدوا بقى عبد الله ويجي معاكم. مين هو عمر قال له هو وياسر. فقامت هم ما كانوش عايزينهم خالص. فاقسم بالله فملاك يعني هو ده مالك كنتوا مش عايزينهم مش عايزينهم اقسم بالله. ففضلوا يعملوا طيب ماشي اوكي عادي مفيش مشكله. قامت ملك بيكلموا عبد الله كول هو عبد الله كان ماشي اصلا على طول ما احنا طول اليوم مش قاعد معانا اصلا احنا مش قاعدين معاه. فقامت كلمته قالت له هو انت ما بتردش ليه؟ اللي هو طب هل لوجي كان انت ما بتردش ليه؟ ماشي. وبعدين قامت قالت له خلاص خليكم معانا ففعلا بقوا معانا احسن حاجه. بس تخيل لوجي
وياسمين يا ساتر وملك وهاجر يا ساتر. وهبدأ يا ماما. دي حاجة مرعبة. ماشي تحديات دلوقتي. تحديات، بس لا يا حبيبتي هتحسي ان هي هيبقى شايفة ان انا مسيطرة موت، فاهمة؟ بس ده في ملك واسمه ايه ده، وياسمين يعني هوك. تعرفي بقى يا جميلة مين اللي دلوقتي مقربين من بعض؟ كانت منتهى الصدمة. ياسمين ممدوح ويارا. انت متخيلة هي الرعب؟ ازاي تنقطع عن والديها؟ لا ما هي موجودة معاهم، بس بتقعد مع ياسمين ممدوح. اقسم بالله دول اكتر اتنين في حياتي شفتهم يتكلموا على بعض، والله والله والله، وقدام بعض اقسم بالله. دلوقتي بقى فجأة بيحبوا بعض جدا. لا مش هما ايه كمان ده. وانتوا بقى اخترتوا حيوان ايه في الاخر؟ لا لسه بقى خلاص هنعمل بقى الجربوع. وانت ده هيقلل وقعان الشعر. ايه هيقلل وقعان الشعر ان شاء الله يعني. مش هو معالج او كده، فاهمه؟ بس انتي هتبقي رحمه شعرك شويه. هيقلل وقعان. مش انتي مش بتشدي، انتي بتستخدمي الشامبو اللي المفروض تستخدميه. انتي نفسيتك حلوه من ناحيه شعرك اصلا. ايوه صح. مش عايز يقع بطريقة صعبة. لا ان شاء الله هيبقى افضل. لو الموضوع التساقط ده فضل عندك ابعتي لي اي حاجه على الواتساب وانا اقول لك حاجه هتجيبيها من الصيدليه. ماشي. هاخد رقمك من عند الطريق. خلاص اوكي. عارفة ان انتي بتعملي بجد مساج قوي في الشعر. مش صح؟ لا انا نمت والله العظيم انتي بتعملي الحتة فوق دي كده. سواء اي حاجة تيجي تتحط في شعري انا كده خلاص بنام. خليكي عامله شويه ريلاكس.